وشهد شاهد من اهلها. ماشي حنا اللي قلنا، واحد منكم اللي قال، واحد فيكم اللي عنده العقل. واقيلا هاد السيد هذا بوحدو اللي عنده العقل وراه كيهضر بصح. اجيو تشوفوا شنو قال. انا واحد من الناس ما شفت حتى ماتش تاع l'équipe nationale parce que على بالي باللي ال niveau bas وما درت حتى فيديو عليهم. ولا اليوم حبيت نقول لكم حاجه، وبغيت نقول حاجة راهي في قلبي. دعوه جمال بالماضي راهي تخلص فيكم. فرحت فرحه من قلبي، ما تستاهلوش تكونوا ولا قادرين تكونوا فريق. فرحه ماشي اني زعما اليمينينا ولا خسرنا ولا راني نستشفى، فرحه على كل صحفي وكل قناة عار كانت تتكلم بسوء شر على المنتخب المغربي في هذا المونديال. كاين الناس اللي تهضر وكاين اللي تخدم. اللي قلبها مريض ان شاء الله يداوى. كي تقول منتخب كامل راك تهضر على اسود المغرب. ولا فريق افريقي ولا عربي حاليا بمستوى المونديال الا المغرب. حنا وادغال افريقيا نتناطحوا غير في افريقيا كالماعز، اما الكبار مثل المغرب ما بين الكبار. مدرسه افريقيا في كره القدم، وصولهم الى نصف النهائي قطر ما كانش من فارغ، كان على عمل وجهد من الاكاديمية المغربية الى البنية التحتية الى ما زاد على ذلك. حنا ما نشكموش، حنا نحيي من يعمل ولا يتكلم. الغيرة عمرها ولا كتلت، الحسد والبغض يقتلك بالقطه ويخليك تموت بالقنطه. ان شاء الله ربي يداوي الحوال parce que راكم مرض. ايوا خطيو عليكم المغرب شويه، راه المغرب بلاد الشرفه، راه بلاد الشرفه، راه اللي ذكروا بالخايب اولا اللي حك عليه راه ما كتخرجش ليه طريفه، بلا ما يتسنى انه غادي يدير شي حاجة في حياته ولا غادي يفرح. لا، الدور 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 وغادي ترجع ليه. اعطيو باتساع للمغرب، سيروا قابلوا. الا عندكم شي خدمة خدموها، الا عندكم شي حاجة بتقادوها قادوها، عندكم شي منتخب بغيتو تخدموا عليه خدموا عليه، عندكم شي مشاكل في بلادكم حاولوا تقادوها ونساو المغرب. ما تبقاوش تعلقوا عليه اي حاجة، ما تبقاوش تعلقوا عليه اي حاجة، حيت راه بعيد عليكم، بعيد عليكم المغرب. حنا داخلين سوق رياسنا وخدامين وبخير، كون ما نتوما اللي كتجبدونا وكنجاوبوكم هادشي سنوات اصلا وحنا دايرين لكم vu، دايرينكم ما كاينينش اصلا، ما كنجاوبوكم، ما كنديروا حتى شي حاجة. ولكن هاد السنوات الاخيرة كثرتو بزاف، قويتو داكشي علاش بغينا نجاوبوكم، اي باش تعرفوا الحجم ديالكم، باش تعرفوا انكم قد هكا صغيورين راه ما كاينينش، وباش تعرفوا راسكم حماق، باش تعرفوا راسكم هبال، باش تعرفوا راسكم انكم راه ودي خماج. هادشي اللي بغينا نعرفوا لكم وصافي. اما حنا راه ما عندنا ما نديرو بكم، ما نديرو بكم ولا بالمعاطيه ديالكم. اي نعم تديروا لينا حس الدعابة والنكته في هاد شمال افريقيا، زعما كون ما نتوما والله تيجينا الملل. عرفتي غيجينا في هاد شمال افريقيا واحد الملل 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 الملل. الحمد لله ملي كاينين نتوما في افريقيا بعدا تتفوجوا علينا. الرئيس ديالكم عمي ماجيدو، ويلي عمي ماجيدو راه محبوب ديال المغاربة، ويلي عرفتي شي سنوات وهو كيضحكنا مسكين، ويلي عسرا الكوميدي ديالنا number one في المغرب والله العظيم عزيز علينا. ويلي راه حنا راه ما كرهناش يبقى رئيس الجزائر واحد 40 عام 50 عام للقدام، عرفتي راه الوقت معاه زايا حق الله. الشعب ديالو كلخو كامل كامل وجوعو كامل، وحنا مضحكنا كامل ومفوج علينا كاملين والله. زعما راه الله يطول في عمره، حنا راه عزيز علينا.